معي في الاستوديو السيد العزت سفرير رئيس شعبة الموساد سابقا في إيران لبنان وكردستان العراق. مرحبا بك. ربما التقرير الذي أشارت إليه الفاينانشال تايمز هو الذي يثير نوع من التعجب. بدنا نقول بأن إسرائيل بأن 75% من النفط في إسرائيل مستورد من العراق، خاصة من الأكراد. هل برأيك هذا التقرير صحيح؟ إذا صحيح هذا شيء طبيعي. طبيعي؟ لماذا طبيعي؟ طبيعي لأنه لعدة أسباب. أولا البقرة بدها تعطي حليب والعجل بده يرضع. صحيح. وثانيا في منذ سنوات كثيرة في قصة حب بين الشعب الإسرائيلي والشعب الكردي، فهذا شيء طبيعي. وأنا مسرور جدا إذا مزبوط إنه بنفس الوقت في مصلحة للناحيتين، هم يبيعوا ونحن نشتري، وهذا شيء مساعد جدا لكردستان العراق وطبعا للبيشمركة بالاهتمامات اللي هم بحاجة إلها. وما هي وجهة نظر الكردي عن إسرائيل؟ كيف يفكر الكردي عن إسرائيل؟ في قصة حب من الناحيتين. خلال 10 سنوات من 65 ل 67 كانت بعثة مستمرة للموساد في كردستان، مؤلفة من رجال موساد، من مستشارين عسكريين، من مدربين عسكريين، ومن مستشفى ميداني.